السلام عليكم، مساء الخير، صباح الخير، suivant الوقت اللي تشوفوا فيه الفيديو. الفيديو هذا لا شفتوني وما صرا لي والو، انا ما شفتونيش عرفوا بلي هم داوني ولا عرفتوني ولا مانيش نندم عليها. en tout cas كلمة الحق نقولها. ربي سبحانه في القرآن في محكم التنزيل واش قال؟ قال كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. دركا تبدلت الآية ولات نأمر بالمنكر وننهاو عن المعروف. donc راح نقصف بكلمة حق، واللي معاه ربي ما يخافش، واللي يقول كلمة الحق ما يخافش. كاين انسان كيقول كلمة حق، attention فرق. لكان كلمة الحق راح دير بها نميمة ولا دير بها كاش حاجة، non، انا ننصحك ما ديرهاش. كاين كلمة الحق quelquefois توزنها تحكمها عندك، mais هذه non، هذه محال نحكمها عندي، parce que الاجيال القادمة راح تحاسبني عليه انايا، تقدر تحاسبني normal، d'accord صح. donc لكان ما صرا لي والو هاكم راح تشوفوني، لا صرا لي يعرفوا بلي الفيديو هذا هو سبابي. Madame la ministre de la culture، est-ce que راكي عايشه معنا في البلاد هذه؟ Est-ce que راكي تشوفي؟ Est-ce que راكي تسمعي واش راهو يتغنى؟ Le mal، le vrai mal تاع la jeunesse algérienne 50% منه الاغاني. على بالك واش راهو يتغنى هاد الايامات madame la ministre ولا ما على بالكش؟ Parce que لا على بالك اي كارثة الكوارث، ولا ما على بالكش طامة كبرى. ما على بالكش madame la ministre واش راهي يتغنى؟ Est-ce que على بالك باللي في العصر تاعك راح يتحطم جيل واحد اخر؟ Vous savez pas؟ صح نبدا نسمعك مدام، اسمعي مليح parce que القطاع تاعك هو سبب. نتمنى ان شاء الله monsieur le président كان يسمع الفيديو هذا ينحيك في دقيقتك، ولا تمدي له تبريرات ولا تفوتي en justice، parce que c'est grave ce qui se passe. اسمع madame la ministre. حكمتني la police مع شعرها lisse قيس لا ما على باليش شنو البيضاء chanson une. Donc نزيد نجيب لك la chanson deux، هذه الاغنية الثانية madame la ministre. راجل يغني على راجل في العصر تاعك مدام، ما كانت العصابة من قبل، دركا في العصر تاعك. فيديو واحد اخر، فيديو واحد اخر. راجل يغني على راجل، فيديو واحد اخر. سيدي اسمعي madame la ministre الفيديو هذا. حياتي كاع راحت في التعمار. دوك نزيد لك فيديو واحد اخر madame la ministre، فيديو واحد اخر، راجل يغني على راجل. نزيد نعطيك فيديو واحد اخر madame la ministre، فيديو واحد اخر madame la ministre. انا نخمم فيك الليل نتمشاو نميل فلاش هذا في القد هذا، هذه في العصر تاعك madame la ministre. درك نزيد لك فيديو واحد اخر، فيديو واحد اخر madame la ministre. عشقتك من اول نظره، هذه هضره ماشي تاع غبرة. نزيد لك واحد اخر madame la ministre. زيد اسمعي madame la ministre، هنا طاح القدر كاع. قاعد في البحر وسط ليستر في العمر قد هذا تفضل. وين حابين توصلونا برك؟ او كان او الانسان يقدر يغلط مش ما يغلطش، mais وين حابين توصلوا؟ كي نعودوا نكسروا جيل اجيال كيما هاك، نخليهم يديروا هاك ويغنيو كيما هكذا، ولادنا يسمعوا 8 ans 9 ans 10 ans. كاينين des familles 7 ans 8 ans عندهم التليفون، تسمى رايحين يسمعوا هذا، راح يسمعوا هادو، راح يشوفوهم هادو. تقدروا تعزموا عليهم تبنيو بهم دولة؟ Est-ce qu'on peut؟ Donc vous êtes coupable. بسببك انت، بسبب القطاع تاعك تكسر جيل، وراح يتكسر جيل ويعلم ربي وقتاش راح يتصلح، parce que هادو les vidéos مش راح يتنحاو. داروا le tour تاع الجزائر، ça y est c'est bon. تسمى بسببك انت، بسبب القطاع تاعك تكسر جيل، ما تقدري ديري والو، tu peux rien faire. C'est pour ça قلت لكم كان جيت انايا نفوتك en justice. بينك تشوفي تغلطي غلطه صغيرة administrative، ما على باليش انا، normal عادي نقدر نفوتها لك. بصح la destruction de toute une génération، والله العظيم ما نرحمك، والله تفوتي. عن علم ولا عن غير علم، العلم لله. العلم لله، يعلم به ربي نيتك. Madame la ministre، sauver واش تقدري تصوفي. امري مدي ordre، لا ما على بالكش كاينين الناس اللي دايرين بيك وما همش كفء باه ينصحوك، او ما همش كفء باه يهضروا لك ولا يوجهوك، parce que راكي مسؤولة على قطاع، والقطاع هذا يقدر يكفس جيل، اجيال مش جيل، parce que les chansons هادو راح يبقاو لهنايا، ولادنا رايحين يسمعوهم. سما كنتي سبب بيك بالقطاع تاعك اللي ننتمي ليه انا. على كل حال القطاع تاعنا كسر اجيال. La chanson واش تقدر دير؟ سمحتوا بها وقاعدين تتفرجوا. Madame la ministre، غروك ولا خدعوك، c'est un des deux، ولا قصده، والعلم لله بينك وبين ربك. كلامي هنا معاك خلاص، ما عندي حتى كلمة نزيد نوجهها لك، هضرت لك كلشي. راكي كنتي سباب بيك بالقطاع تاعك في تكسير جيل، وقبلك كسروا اجيال، بصح الجيل هذا ما على باليش وقتاش يتصح. نزيدك معلومة، في les Andalouses هادو les chanteurs، شتي la rangée numéro 1 في الحديدة وكاوي يدور هذاك الفيديو ما لقيتوش، شفتو normalement نوريجستريه راح لي. Première rangée في ال barreaudage، des enfants de 9، 10، 11، 12 ans يغنيو في الغناء هذا مع ال chanteur. هادو واش تسناو منهم 20 ans ولا 21 ولا 22 ans؟ واش تسناو منهم؟ Rien، n'attendez rien dès maintenant. نقولها لكم، الجيل هذا تكسر صحيح. الطامة الكبرى، كي la petite ville كي la grande ville كسرتوه. الله يحسن عونهم مساكن والله العظيم. Monsieur le président، انا من المؤيدين تاعك، يعرفوا l'entourage تاعي يعرف، ما كاين حتى اللي دابزوا معايا قالوا لي ما دار والو. من بعد تشوفوا. Je sais que mon pays، البلادي قاعدة تبوجي dans tous les sens économiquement، je le sais، حتى واحد يدخل لي le sens contraire. Monsieur le président، يرحم والديك زيد في البرنامج تاعك حاجة اللي هي التربية. Monsieur le président، le vrai problème تاع le peuple ماهوش الماكله، ماهوش الرقاد، ماهوش الشراب، ماهوش الاقتصاد. Le vrai problème c'est l'éducation. ما هضرش على التعليم، راهم يكسروا في اجيال. نخرجوا برا ما نقدروش نخرجوا برا. نتحدى اي واحد فيكم اللي راه يسمع فيا يخرج مع مو ولا مع اختو ولا مع مرتو ولا مع بنته للزنقه ويمشي normal. خنز، خماج، كاين كلش. منظر ما تخرج من الدار، تخرج من الدار ما تشوفش منظر مليح. C'est pour ça كاين الشعب بعض الناس كرهت البلاد. إيه مش كرهتها البلاد في حد ذاتها، حنا كارهين من بعضنا. نعطيكم مثال بسيط، نقولوا le plus beau pays سيدي، نقولوا la Suisse، نقولوا mais c'est pas l'essentiel، une référence، la Suisse. نهزو الشعب هذاك نجيبوه هنا، نهزو الشعب هذا نديوه لهيك. هذاك الشعب هذاك يروح لهيك بالك 4 شهور 5 شهور يولي الشعب هذاك يحوس يحرق، parce que ال problème فينا وماناش متربيين. شكون اللي يتكلم في الزنقة العيب؟ حنا. شكون اللي يتبلع على نساء الرجال؟ حنا. شكون اللي يسب الناس؟ حنا. شكون اللي يغدر؟ حنا. شكون اللي يخون؟ حنا. شكون اللي يسرق؟ حنا. شكون اللي يرمي الوسخ برا في الزنقة؟ حنا. شكون اللي ما ينظفش باب دارو؟ حنا. شكون اللي يكسر الشجرة؟ حنا. شكون اللي يحرق؟ حنايا. شكون اللي يظلم؟ حنايا. شكون اللي يتبلع؟ حنايا. شكون اللي موجود متربي؟ حنايا. حنا كلش. كلمة التربيه، c'est ça monsieur le président، هذا واش ناقصنا. وباه ترباو monsieur le président، ربي سبحانه دار العقاب، parce que يعرف بنو ادم، هو اللي خلقه، هو اللي على بالو به. الردع هادو كجيت انا كاع يتكونفوكاو. سمحوا لي اللي قاعدين تغني ولا على بالي راح تسبوني وراح تكومونتي وراح تطيحوا، mais والله ما نخليكم قسما بالله. تعرفوا علاه؟ Parce que راكم كسرتوا جيل، كسرتوا اجيال. حرام عليكم والله حرام عليكم. كي تكبروا يبقاو هادو les vidéos هنا، واش تقولوا لولادكم؟ واش تقولوا لهم كي يسمعوا هكذا، كيخرجوا مديكونيين كيما هكا؟ واش تقولوا لهم؟ شفتوا واش راكم ديروا؟ الفيديو هذا souvenez-vous، شفاو عليه هذا الفيديو، parce que d'ici 6 mois راح ندير لكم فيديو نشوف فيكم في هذا الفيديو. المهم كاين حاجة هكذا راني كندير فيها، كتب ربي ان شاء الله انا نهضر في الموضوع هذا. نزيد نولي les parents، surtout الولاد الصغار اللي هادوم بداو يغنيو. كيف تقبلوا ولادكم يغنيو غناء كيما هذا ويدخلوا عندكم للديار؟ انا ما ربيتوهمش، علاه خليتهم يروحوا للخماج هذا؟ علاه راح انتوما par exemple الاب ولا الام، هذاك ما عندكم ما ديروا بولادكم في الاصل. هما يسحقونا في الدنيا، حنا ما نسحقوهمش في الدنيا، نسحقوهم في الاخرة. كي يخرجوا لكم كيما هكذا واش تستناو منهم في قبركم؟ واش يجيكم منهم؟ يجيكم منهم غير دعاوى الشر. على بالك لكن قبرك شوية تسيع هكذا يزيد يضيق عليك ويظلم عليك. قدر وليدك بالتربية تاعو يدخلك لجهنم. علاه مخلينهم هكذا؟ علاه ما تحاسبوهمش؟ على بالكم واش راهم يغنيو؟ ولا عند روحكم الكلام هذاك وهكذاك. نعطيكم شاهد من اهلها ونختم به. D'accord، نختم لكم بهذا la vidéo باه تفهموا حنايا باللي رانا de la merde والله، الا من رحم ربي. Entre parenthèses سمحوا لي. نعطيكم شاهد من اهلها. ما نقول لا فنانة لا والو، والله هذه كل واحد وصاي. اسمعوا مليح واش راهي تقول لكم، تهضر عليكم parce que انا ما نتبعهمش هادو صح. Alors خاطرش défaut ماشي فينا حنا المغنيين، défaut في الشعب. الشعب كيسمع شي حاجة تاعهم وي accepter ها تسمى يكملوا في التفاهة. هذا ما كان défaut في المستمع، parce que المغني ولا الفنان ولا ال public تاعه ما كان. donc الى ال public تاعك accepta الشكي تاعك، اجي نحس راسي وني واجي ماشي. انا الا درت شي غلطه و accepter توها تسمى نتوما كتشجعوني باش ندير شي. فهمتوا؟ Vous êtes la merde الا من رحم ربي. قالت لنا حنا c'est de la merde. Elle a raison، عندها حق. تحياتي. ما عرفتش اسمها en tout cas، mais مغنية، المهم ما نسيتش الاسم. تحياتي. قالت لكم نتوما vous êtes la merde، وعندها حق، elle a raison، parce que الغناء هذا نتوما اللي قاعدين تشجعوا فيه. كي يخرجوا ولادكم ما مش صالحين ولا يخرجوا فاسدين ما تلوموش، نتوما اللي t'abonner و لهم، نتوما اللي ت partager و، نتوما اللي تغنيو. شفت الرجال طول وعرض حاطين الغناء هذا ويشطح به. انت راجل راك تدخل لدارك تشوف مع روحك في المراية، دير pause. بالك كلامي قبيح، بالك تسبني، oui ماشي مشكل، mais قادر هذا الكلام هذا يدير لك pause، تقول صحني واش راني ندير. عباك صرت بنو ادم، صرت الانسان، راحت ولينا حيوان consommer كلش. والله الحيوان ما فقد الاصل تاعو، بنو ادم فقد الاصل تاعو. Madame la ministre، كلامي وعندك، نتمنى ان شاء الله يوصل لك الفيديو هذا. الناس bon لا كان شفتوني من بعد والو ما صرا لي، كاين كلمة حق هضرناها ماناش ندمانين عليها. اللهم اشهد فاني بلغت. ندخل الحبس normal عادي جدا، وراح مشكل، كلمة حق normal. وكون قادر ربي يسترني، parce que كاين نامن باللي كاين في البلاد هذه كاين الناس رجال واقفين. Je m'adresse à tout policier، من جميع بوليسي، من جميع الدركي، من جميع مسؤول عايش في البلاد هذه. هذا واش قاعد يتغنى هنا، ولادك يخرجوا ما مش متربين ما تلومش، هم هادو هما سببها. Normalement القوات الامنية والعدالة تتحرك باقصى سرعة، اللي يتحرك دخل الحبس. ما تقدرش تغني في بلاد تاع 1.5 مليون شهيد كيما تحب انت، non t'as pas le droit. اللهم اشهد فاني بلغت. الفيديو هذا نتمنى ان شاء الله من ربي يوصل للسلطات المعنية، تاخذوه بعين الاعتبار. 50% من الفساد تاع المجتمع تاع الشعب الجزائري الشباب هو واسمها حاجة اغنية، parce que الاغنية هي اللي قاعدة تشجع في l'extra. السلام عليكم، اللهم اشهد فاني بلغت.